تجرح من شي بلاصة، بحال غير كيكبوا الماء في الرمله. ادريانو وخوها حسوا بالوضع خطر عليهم وما يغيروها من تما، وهنا عينيك ما تشوف الا النور. مع بلاك ادم كانت عنده سرعة البرق، حتى واحد ما كيعرف من يخرج ليه حتى كيلقى راسو طاح. بلاك ادم بدا كيصفيها ليهم واحد بواحد، ما عندوش يما ارحميني، غادي يقتل واحد بالصاعقه وغادي تلاح منه المانيطه اللي فيها التاج. ادريانا قبل ما تخرج من الكهف غادي تضرب عليها، ومني مشى اسماعيل باش ياخذ منها التاج غادي يلقاها خاوية. غتكون ادريانا déjà سبقاتو خدات التاج من المانيطه. في واحد اللحظة بسبب المعركة كانت غادي تطيح عليها الصخرة، وهو يعتقها بلاك ادم في اخر لحظة. موراها علقت هي وخوها من الكهف وقصدوا الهوندا هربوا بها، وفي طريقهم قالت لادريانا لخوها بلي قدرات تدي التاج. وفي هذه اللحظة بلاك ادم من يخرج غادي يلقى جوج هليكوبترات وجيش ديال الانتركان كيتسناو فيه، ولكن واش غادي يحير فيهم؟ لا لا لا، طلقوا عليه قذيفه من الهليكوبتر وغادي يكون غبر وجا حداهم بلا ما يردوا البال. شد وحده من الهليكوبتر وخبط حبها مع اختها، والجيش الاخر كامل كيتيروا عليه، وصاحب لا ولا على بالو غيكون بحال شي فيل كيشيروا عليه النمل بعود سنان، وهو يتقل الوقت وبدا خدام على راحته. المهم جمع كلشي حب وتبن. بلاك.